Coucou, coucou tout le monde. Coucou pour toutes les femmes. Ben voilà, parce que moi j'aime trop, trop, trop. J'aime trop les femmes. Les femmes, les filles, tout. Ben mes amours, tous mes amours. توت الناس اللي تبع فيا في القناة تاع اليوتيوب تاعي. Ben voilà. كل نهار نعملوا فيها حاجة. ساعات pour le visage, ساعات pour les dents, ساعات une recette pour il y a des gens qui me demandaient pour maigrir. Voilà. واليوم عندي ناس طلبوا باش يسمانوا لو كونترير. ça dépend كل واحد وكيف ما. بربي ان شاء الله نقول لكم اليوم هذه لا غوسيت. ان شاء الله نقولها لكم باه ديروها بصح يعني بلا ما نحلف وكل شيء. هذه راهي الناس مجربينها. وي الناس مجربينها ومشات لهم وكل شيء. فوالا كاينين فوالا كاين في البلاد ولا دو بارتو ميم ان فرانسي تو ايسي حلوة الترك. وكلي ما يفهموش الناس حلوة الترك الشامية دي بواط. هاي اون بواط اون بوتيت بواط ولا كل واحد واش حاب يعمل كونتيتي تاع اون سيمين دو سيمين كل واحد وعقد مقدورو. هاي فوالا حلوة الترك ولا الشامية بطة صغيرة ولا كي تعود بطة هكا كبيرة لا موتي تاعها. فوالا تحكمي اون بواط فارغة تاع دار. اون بواط تكون تاع اون فيغ تكون قزاز هكا وديري فيها الخلطة تاعك وتخليها بوندون 3 جور ولا 4 جور ولا اون سيمين. كل واحد وكيما قلت لكم حبايبي كل واحد وعقد مقدوره وكل واحد وعماه. قلنا بطة حلوة الترك ولا لا مواتي كي تعود بطة كبيرة. ابخي تعملي معاها كي تعود بطة صغيرة بطة واحدة هكا صغيرة. كاينة صغيرة نشوف عليها أنا كنت ليبوك في البلاد. كاينة واحدة ديك الصغيرة تعمل ليبوك جو كخوا 8000 تاع البلاد. وكاين واحد يجيبوها من تونس. تحلّيها هاكا تحطيها هاكا في حاجة باش تعملي الخلطة تاعك. كي تكملي تعملي الخلطة تاعك وكل شي تحطيها في بتيت كاراف ولا اون بواط ولا كل واحد وكيف ما هو سي مع ربعة مغارف عسل. ربعة مغارف عسل وديما نقولها لكم حبايبي اللي ما عندهاش عسل حر سي با غراف دو ميال اون بلوس ربعة مغارف جنجلانية اون بودر. جنجلانية راكم تعرفوها الكل واللي في فرنسا كتغيب لهم سي لو غران دو سيزام. ترحيوها في روبو باغ اكزومبل روبو تاع يعني هي لو غران دو سيزام ولا جنجلانية تترحى يا بالمهراس تاع بكري كيما تاع البلاد احنا. كاين وحيد عندهم المهراس ولا لي روبو اللي يرحيو القهوة اللي يرحيو الكمون. باغ اكزومبل اي حاجه تعمل هكا تاع كعب لازم تكون هذه الرحايه تاع القهوه يعني. اون بلوس تعملي معاهم ربعة مغارف حبه حلاوه. فوالا حبه حلاوه سي كوا حبه حلاوه كاينه في البلاد وبارتو. هنا اون فرانس الناس اللي ما تفهمش هكا حبه حلاوه كاينه كمان لو غران دو نيجير. لو غران دو نيجير تعمليهم هادوما بيان مع بعضاهم. فوالا بيان تخلطيهم هكا بحاجة هكا باغ اكزومبل بحاجة بيان تعود كوم الخلطة تعود كيما الخلطة. كاين الخلطات مرة جاي نحكي على الخلطة تاع اللوز والجوز واللوز والبندق اوسي هادي هادي مليحة للكور وسي تسمن وكاينة تفيد بوكو بلوس تفيد الرجال. فوالا تخلطيهم مليح وتحطيهم زعما كيما قلت لك في بتيت كاراف ولا في بتيت بواط انت واش عندك في الدار. اي ابخي على الصباح افون كو تشربي قهوتك ولا كاين واحد يديو دي بيتي ديجوني سا ديبون كل واحد واش موالف يعني راحتكم الكل حبايبي. تاكلي مغرفة كبيرة اون كويير دو سوب باغ اكزومبل تاكلها على الصباح ولا كان يعني قادرة زوز وكلي زوز ولا تعملي باغ اكزومبل تاني مسي اللي حابه في ساعه باش تفيد فيها تعمل 2 لو ماتان اي 2 لابريميدي باغ اكزومبل ابارتير دو 16 زعما ابارتير دو 16 تاكلها. هادي ملاحه ياسر. واي ملاحه ياسر وبربي ان شاء الله يعني تفيد يعني اللي حابه تسمان بقدره ربي تفيدها. وبالنسبه كاين وحيد لو كونترير كاين وحيد مساكن ياكلوا بزاف ترو لا بيتي باش تتكب لا بيتي. مرة جاية نقول لكم عليها هذه ان شاء الله
فوالا حبايبي، جيسبر تعملوا هذه لا روسيت وإن شاء الله تنجح لكم، اللي حابين يسمعوا وربي معاكم. شوفوا regarde les recettes طبيعيين كوم سا mieux يعني mieux كي تشربي لي كومبريمي، تشربي الدوا، ديري حاجة، سورتو مساكن البنات اللي على الأبواب رايحين يتزوجوا، ربي يسهل لهم إن شاء الله يا ربي. قادرين مساكن ياكلوها تعمل لهم حاجة في الكوغ تاعهم، ينوضوا لهم باغ اكزومبل لي بوتون، لاليرجي، قادرة تمنع لهم الضنايا، كاين دي كومبريمي ابخي تقول لك مسكينة ما جابتش روطار كل شيء، نو جو بريفير ما كاش كيما الحوايج طبيعيين هذوما تاع ربي سبحانه، وإن شاء الله يفيدوكم. ميرسي بوكو حبايبي، إن شاء الله تزيدوا تتبعوني على القناة تاعي، وإن شاء الله ما يكون غير جديد. باي باي حبايبي، bisous tout le monde, surtout pour toutes les femmes.